شركة المهندس منسي ام توباك للصناعات الهندسية الحديثة والتعبئة والتغليف. مكنة 505 هنشرح بيها دلوقتي طريقة تركيبة الرول وطريقة تشغيل المكنة طباعة التاريخ وفك الرول برضو بتاعها والتركيب وطريقة اعيار الوزن. خلينا بأول حاجة اللي هي تركيب الرول. معايا اخ ابو بكر. الرول في الاول هنقطعه شكل 7 كده عشان يخش معايا في الجرافيتا تحت، عشان يخش في الجرافيتا هنا. عدي كده. تعال صور نادي الجنب. صور نادي الجنب بالله. يلا مرة الورق بعد ايدك لورا عشان يبين شلون والله. عدي في الاول من السيخ اللي هو هنا، بعد كده نعديه في النص فين السيخين دول، بعد كده يعدي على طبقة التاريخ. هتبقى بعد السيخين دول هتخش بين السيخين دول كده وتعدي في طبقة التاريخ. اول حاجة من السيخ اللي فوق، بعد كده تنزل لتحت عشان تعدي عند بكرات الطباعة، وبعد كده تطلع من فوق السيخ ده، يعني فوق السيخين وتحت الحديدة دي. الرول لازم يعدي من تحت الحديدة دي. وبعد كده نعديه على الفوتوسيل، واخر حاجة اللي هو السيخ اللي في الاخر بنعديه من ناحية القادوس، وبعد كده ننزل على الجرافيتا. معلش نغلبك معانا يا اخ ابو بكر عشان تعرف بس برضو تركبها بايدك. ماشي. اوكي. كده تعدي في الجرافيتا من اول حزام والتاني والتالت اهو، وبعد كده تنزل معانا لتحت، يفتح البكر القبضه دي اهي، ويعدي من بين البكرات دول الرول. بعد ما نخلص نروح قافل عليهم، وكده الرول جاهز للتشغيل. شركة المهندس منسي التعبئة والتغليف. هنا بنملى برفان، تعبئة برفان. مقدمة من شركة المهندس منسي، مكنة تعبئة سوائل، تعبئة برفان. القادوس ده بتاع البرفان اهو. ده أبطأ حاجة للمكنة، تعمل 31 كيس في الدقيقة.